بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ما حكم طلاق الحامل؟ مفهوم خاطئ تماما منتشر بين الناس أن الحامل لا يقع الطلاق عليها، يعني إذا زوجة طلق الطلاق لا يقع. هذا كلام لا أصل له في الإسلام، ولا أصل له في كتب الفقه إجمالا جملة وتفصيلا. ما له أساس، يعني خطأ فاحش يقع فيه البعض من الناس. والله أنا أشوفهم كثيرين، يعني حقيقة عندما يراجعون الكثير من الناس يراجعون يقولوا والله أنا طلقت زوجتي وهي حامل، فرحان، يعني بده يفكر إنه بظن إنه الطلاق ما وقع. طيب ما قول العلماء في هذا الأمر؟ بالعكس تماما، يعني عكس مفهوم الناس وعكس ظن الناس تماما. طلاق الحامل يقع على إجماع العلماء. أجمع العلماء على أن طلاق الحامل واقع. يعني هذا الأمر ينبغي أن نتنبه له، وأن نحذر الناس، وأن نعلم الناس، وأن نرشد الناس إلى أن لا يقع في هذا الأمر. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا إلى سواء السبيل، وأن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.